عليكم، صباح الخير والعافية. تعال خلنا نتريق، يلا. أخيرا رجع أبو الغاز. سمعوا سمعوا، أجي. هلا هلا بجيتك، هلا أبو الغاز، هلا. وهاي أصغر وحدة، أصغر متابعة لقناتي. منين؟ تسوين؟ دعوة. شو تباعين؟ باع قناتك. على قناتي فدوى البنوتات. عندي هذا القماش اريد ابلش بيه اخيطه، خيطه واشوف لكم اياه النتيجة النهائية مالته حتى نقوم نسوي انا وياكم كبدة. هنا بعد ما كملته صار كلوشة. صراحة اسوي لكم اياه، صار لكم اول مرة اخلي بيه حزام، لقيت فيه حزام ما شاء الله صار كلش حلو. اقوم شوية اكل قطعة مالتي مالت الكيكة واخلص التركيب. راح اسوي كبدة، حطيت مي وراح اقطع الكبدة واخليها ويا المي. اول فورة اشيلها، ما تبقى بيها ولا زفرة ولا اسم زفرة. وهاي عين هاي الكبدة هيك تكون، نقطعها قطع صغيرة، وبعد ما تقطعوها بيها هذا البياض مالتها تشيلوه، تقدرون تحطوه على صفحة، تقدرون تحطوه البزون همينة خطية، تكسبون اجر بين خطايا الحيوانات همين راح يتذكرهن. تغسلوها وتحطوها بالماي بالجدر. هسه عشان خطوات. بنات شوي لازم تكون بها دهن، دهينة ما تصير ناشفة على مود وصير طعمها كلش طيب. خليت دهن وراح احط فوقها البصل، فلفل اخضر، طماطة، واحطها اخر شي. هي خليتها بالماي تفور. هاي بصل ويا فلفل اخضر، والكبدة قاعدة تفور على راحتها. وقت ما تخلص اضيفها وياهن ويا الحبشكات اللي سويتهن انا هسه. هنا أنا خليت الكبدة بعد ما فارت، وخليت فيها بصل، فلفل اخضر، وطماطة. هسه راح اخليهن فلفل اسود والبهارات اللي عندك موجودة ضيفي عليهن. ماجي ما دجاج بكيف شو تباش عندك ضيفي. دبس الرمان اهم شي تحطون بهاي الاكلة دبس الرمان، تطلع تخبل فد شي. وهذا يا غداني وسهمكم العافية حبايبي، كانكم خالي. هاي اختي ام غزل قاعدة تنظف الحوش، هي فد مرة صاير طين على حاله، لان كان عندنا عمال اللي يشتغلون، خلصنا كم شغلة، وهسه اني راح ابلش بالبيت وهي بلشت بالحوش. كده واجد حلوة. وهاي انا خلصت هي. لا ما شاء الله. راح تروح اختي وبنت اختي راح يروحون هناك ان شاء الله، الله وياهن حيروحون لبيتهم، بس خلي ياخذون عصفور وياهم. باي باي. هنا اهلي راحوا الله وياهم. ايش راح اسوي اني؟ راح اخذ اختي واطلع اني وياها. باي باي. حماية الله ورسوله. يلا تعالوا وياي احضر نفسي ونطلع اني واختي ام منار، هذاك الاسواق مالتها ما شاء الله لا قوة الا بالله. يا تعالوا نطب. ما شاء الله البيت صار فارغ صلوات على محمد، بس الماكينة مالتي. طبعا انا كلش تعبت لان خيطت دشداشتين، دشداشة اخذتها بنت اختي، وهذيك الدشداشة الثانية همينة خليتها مال الاطفال. هسه راح اروح ابدل ونطلع سوية. بدلت كملت الحمد لله. هسه راح نطلع انا واختي. رايحين حيوة سنتر حيوة. هنا فتنا سنتر حيوة. هاي باوع سوبر ماركت سنتر حيوة. نشوف خطنا قبل التصوير. هذا اللي اقول لكم كلش طيب. كله عروض بنات. مدوس يا رنجي جرب. زيتون بنات. ستوع ما يقبلون يصورون وانا دا اصور. هاي الشعري، هاي كنافة. حمص بطحينة. تطلع بالجزمة بالحمص، واني ما احبه. هذا حمص بطحينة. زين. المدوس ب4.5، وهذا الخل ب500 على الخاص. هذا حليب صندوق ب5.5. فلفل ابديت. راح امشي على السريع وتباعوا وياي. حشوات مال برياني ب1000. هاي العشقة هنا اياها. هذا باشيته يحبل. جبنا الروق. الجل قديم بس تكي. سجق كان جبنا هذا مال دجاج. صدق احنا جبنا سجق وما سويناه. سجق 750 مع حليب. حليب 750. 1750 هذا بس كم حليب. العشق هناها. قلبي الصغير لا يتحمل. تعال يلا امشي. زرق ورق. خلينا نصور امشي تعال. هاي ناس يا منال. داون. قطعة على 2000 ولا الماعون؟ الماعون على 2000؟ اخذها. الماعون ب2000. 2000؟ اي. راجعين يا هوا. لا راح نجيب زبيب اثنين لعد. سنتر حيروح. ذاك يوم صورت لكم، هسه رجعت اصور من جديد. طلعوا وياي. شوف اختي شلون مدللتني. مو احسن من عندي. عجبني هاي كلش عجبتني. عجبتني هاي ترى كلش حلوة بالحقيقة، بعد أحلى من التصوير طبعا. هذا أقول طلع قطع طبعا. مكان يخبل. أكيد أنا أحب عجين كله ومنتظرين عصير، وبالعصير نساني. يقول عبالي أجيب لكم كوكتيل، واحنا موصين عن الزبيب وهسه منتظرين. الجلاس مدللينا بيه. ما سمع الأغنية وياي. الأجواء تخبل. الاغنية حلوة. الاجواء حلوة. الاغاني الحلوة كلها اليوم طلعناها.